أخي. حبايب قلبي. الله يوفقك، والله قصة مختارات ما بتجيب غير الهم. تصوير على السريع، تأخرنا اليوم بالتصوير. في زحمة كثير اليوم، زحمة كثير كثير. شو حاط فول باللبن؟ ياخذ دجاج مع الخضار، دجاج بالبطاطا بالفرن، سمك بالزعفران، أكلة كثير طيبة ولذيذة. عندنا باستا جراتان، عندنا مقلوبة طبعا شغلة رائعة جدا، ريحتها بتطير العقل يا جماعة، ريحتها بتطير العقل، شكلها كمان بجنن جدا. عندنا كوسة ورق عنب، عندنا المشاوي مشكلة، وعندنا الخروف أوزي. الخروف أوزي ما شاء الله قوة إلا بالله. الخروف وزنه 16 كيلو ما شاء الله، شغلة كتير كتير حلوة. صار في زحمة كتير، ما عاد فينا نصور على اليمين نهائيا. طبعا الحلويات مثل العادة، خلينا نروح نزرع على السريع، نزرع على السريع الحلويات. الفواكه طبعا، العصائر، صارت الناس.